أهلا وسهلا فيكم. عجاي حميدو. قبل حيعلمنا على الأسئلة، إذا بشوفني شاطر فيهم والله مش شاطر فيهم. إذا شاطر فيهم بيعملوا كثير فيديوهات. لكم شو لعبة مسابقة الحيوانات، إنه إذا سمعني صوت حيوان لازم أنا أسمعه وأحذره من الجوال. ويلا التحدي. وهلا رح نبلش التحدي مع حميدو. رح سمعه انا صوت وهو لازم يعرف شو هو صوت الحيوان. لنشوف حيعرف ولا ما رح يعرف. بدي عرفته والله. طيب هلا حنحط غيره ولنشوف اذا حتعرفه ولا لا. صوت شو؟ ورجيني. صح. وهلا رح نسأله على صوت جديد. ديك. والله ديك. صح. أنا حصلته. طيب ورح نرجع نكمل المسابقة. هلا رح احط لك سؤال. هي صعب كثير هذا الصوت، ما بعرف اذا رح تعرفه. لا. ممتعة. خطأ. ما بعرف شو. طيب رح اسمعك واحد غيره. يلا. ببغاء. بطة. صح. أنا قلت قبل شوي ببغاء بس ما بيأثر. أول شو هاد طلع؟ بطة. صح بطة. أنا بعرف كل الأسئلة. طيب رح أعطيك هلا وحدة صعبة. ليه؟ هي يمكن تعرفها يمكن لا. أنا حاسس إنه رح تخسر هلا. ما بخسر. يلا. أسد. بدأ عم تعرف ما شاء الله. طيب فيل. هذا شو ها؟ فيل. صح. طب هذا صوت شو؟ قطة. صح. كلهم بتعرفهم ما شاء الله. هلا هي صعبة كثير. هي ما رح تعرفها. هي ما رح تعرفها. شو هي؟ هلا اسمع لنشوف إذا حنعرفها ولا لا. رح تعرفها ولا لا؟ عارفة. اسمع. صرصري. لا. بومة. والله بومة. صح. صوت شو؟ بومة. صح. هلا اجت اصعب وحده هلا. هلا هي اذا رح تعرفها. صوت حيحة. صوت مين؟ شو اسمه هذا الأحمر. صوت. هذا الصوت ما بعرف اذا رح تعرفه، بس انا حاسس انه ما رح تعرفه بالمره. ما رح تعرفه. ضفدع. صوت شو؟ ضفدع. اذا عرفت هذا الحيوان بتكون ذكي، لانه هذا الحيوان انا حاسك ما رح تعرفه. ما رح. اسمعها هاد.
نورة. لا، والله صوت نورة. مثل صوت نوراس بس مو نوراس. اسمعوا منيح. ببغاء. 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 لا، ببغاء. هذا هو. ما بعرفه. بلا، غراب. غراب. صوت الغراب. ما بعرفه. طب اسمع. كلب. كلب. والله كلب. صح. طيب شو بقى مع حفظتك يا شو بقى. ها، أسد. نمر والله أنا نمر. فكرت أسد. على لح أزرق. آخر واحدة. لح أزرق. آخر واحدة. أنا بس ما حعرفه. ها؟ أنا إذا لسه ما حعرفه. إذا جديد قصدك؟ لا مو جديد. رح أعطيك واحد ما بعرف إذا بتعرفه ولا لا. أنا حعرفه. بيبي. صح. هذا صوت الماعز. وريني. رح أورجيك. ما عرفته. ما بعرف شو اسمه. هذا ماعز. طيب هذا صوت شو؟ بقرة. يس. بابا حاجة. انبسطنا فيكم وبالحيوانات. كنا كتير. أنا كنت ما أعرف فيهم وصدق كنت أنا تعلمت منهم ونعملكم فيديوهات كتير. فإذا تعملوا لنا كتير لايكات ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على الجرس التنبيه. شكرا كتير. قناة حميدو.